أردت لسانك أن يعتدلي فقل عبد الله بن الوموي ابن المعتكتك بعتك معتك، وقل للقمقمة قم اعتدلي. بس هو البحور الشعر عدة بحور، هاي من بحر الخرط. هاي أصغر بنوتة اليوم شفتها تجنن وفوقها تحبني، سوي هيجي بوسيهم فدوة يمي. أقوم أضرب نفسي بالجزمة يبقى قليل، أقوم أضرب نفسي بالرصاص يبقى قليل. يا خرا شنو هذا؟ لكل الناس اللي يعني يكتبون تعليقات ابد مو حلوة، كل انسان حر بحياته، عوفوني بحالي، اني هاي طبيعتي. مليني يا اهل يجينا يتركز بروسنا، يا اهل يجينا يصير اوكي براسنا، هسه مليني. ما عليكم بغيركم من الناس، عيش حياتك انت وبس، شوف نفسك، اصدقائك، احبابك، شو عليك بغيرك تنتقد بيهم وتقلد عليهم، انت مو احسن منهم. ملينا ملينا ملينا، حتى روحنا طلعت ولكم ملينا شاي وليا مال زيني لو مال غمان. وليش تنتقدون قميصي؟ طالما يعني طالما قول السؤال تاني. أنا ما أحب أفتح القميص، مرات إذا اختنقت كلش أفتحه، بس أحبه هيك. يعني وصلنها يعني شنو تسوي؟ أنا أقول لك شو تسوي؟ تكمش روحك. هلو، شلونكم؟ شو تسوون؟ اريد اروح على دبي مول وما ادري متكئبة، شو دا احس بالضوجة، بديت اشعر بالملل. انا على الوالد والديكم على هالدقة الناقصة يا ناقصين. يحبني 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 يحبني. لا اقول والله احبك والله احبك، واذا انا كذاب كون هسه الله يطقني بخشبه. تنباكي تنباكي اجوما جوما تنباكي تنباكي اجوما جوما. راح الاقتصاد ماله ينكمش انكماش فظيع لم ينكمش منذ 1970، وراح يصير عندها فيضانات لم تعهدها منذ 1000 سنة. زين ليش تريد تسوي شيء بخير لنفسك انت وربك؟ ليش تشوف للعالم؟ وليش يوميا لام لي مجموعة وتعالوا شوفوني ويعني مصطفى العربنشي؟ يا وليه ايه؟ إذا كنت عايزة تتجوزيه قولي لي وأنا أطلب لك إيده، مش هيتجوزك خلاص. ينصح الخبراء اليابانيين باتخاذ الإجراءات التالية: subscribe، like، comment، favorite.